ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده قررت ان احنا هنتغدى بسمك سنجاري. طبعا السمك السنجاري ده تحفة جدا جدا، وممكن ان احنا ناكله بعيش او برز، لان بيكون عليه خلطة وتتبيلة تحفة جدا. وكمان السمك انتوا اللي تقدروا تحددوها، ممكن تعملوها بسمكة بوري او بولتي، بس انا قررت ان انا اعملها بسمكة مكاريل. هي سمك المكاريل بيكون سمك تقيل جدا لما بنقليه، وبيكون فيه نسبة دهون عالية، فأفضل حاجة لي إن احنا نعمله سنجاري أو صينية سمك في الفرن، بتكون تحفة جدا. طبعا أنا هعمل خلطة وتتبيلة علشان السمك يكون طري وغني. بشرت جزرتين، وقطعت كمان 3 أعواد من البصل الأخضر. ممكن إن احنا نستخدم البصل الأحمر أو البصل الأصفر الناشف عادي خالص، مفيش مشاكل. كمان قطعت حبيتين طماطم وركنتهم على جنب. دلوقتي أنا هحضر الخلطة اللي أنا هدهن بيها السمك. في الكبة ضفت حزمة من الشبت، ممكن ان احنا نضيف حزمة من البقدونس او الكزبرة، او ممكن كمان ان احنا نضيف شوية أعواد من كل نوع. ضفت كمان قرنين فلفل واحد ألوان وواحد رومي عادي خالص. نص فلفل أحمر حامي، ممكن إن احنا نستغنى عنه على حسب الرغبة. بعد ما فرمت الخليط ده ناعم جدا، خرجته في طبق. ضفت عليه معلقتين كبار من الزيت، أي زيت تفضلوه. كمان معلقة صغيرة من الثوم، أو معلقة ونص على حسب الرغبة، بس يكونوا صغيرين. كمان ضفت التوابل، معلقة صغيرة من الملح، كمون، كزبرة ناشفة. كمان ضفت معلقة من بهارات السمك. قلبتهم كويس جدا، وبعدين تبلت بيه السمك في الخليط اللي انا عملته، اللي هو الطماطم والبصل والجزر. ضفت باقي التتبيلة، وكمان رشيت من كل التوابل، يدوب رشة صغيرة من طبعا البهارات اللي انا لسه قايلة عليها، اللي هي ملح وكزبرة وكمون وبهارات السمك. من كل دول رشة صغيرة بس علشان أبهر الخليط اللي أنا عملته للسمك. بعدين عملت ورقة فويل عليهم ورقة زبدة، ولفيت لفيتهم زي القارب علشان أحط فيه السمك علشان ما تلزقش. طبعا كل ده والفرن شغال مسبقا على درجة حرارة 190 على حسب درجة حرارة الفرن. بنسيب السمك في الفرن مدة تلت ساعة، مش أكتر من كده ومش أقل من كده. بنحس أحيانا إن السمكة مستوية، لكن هي بتكون لسه نية، لأن السمك طبعا يعني بيكون طري. وبعدين فتحت الشواية عليه. بعدين خرجت السمك بالشكل والمنظر اللي انتوا شايفينه ده. ممكن انتوا تزينوه بليمون متقطع، او ترشوا تعصروا عليه ليمونتين بعد ما خرجناه من الفرن. حرفيا وجبة متكاملة وتستاهل التجربة. بألف هنا وشفا.